السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة وعافية. فيديو تاع اليوم راح نحتاجو الحاشية هذه والإبرة والخيط وال serre-tête طبعا، وكذلك les strass. ناخذ هاد الطرف تاع لما نقطعوش، يعني ما راحش نوريكم ما قداش ديروا في الطول، ولا نديرو غير هكا ونخلوها راكبة في البوبينة، ونجو هنايا في ال coin ونثبتو الإبرة والخيط، ومن بعد نركبو الحبة تاع اللولو هذيك، يعني نتوما اللون اللي تفضلوه. نركبو حبة في الأول ونروحو نديرو خط مائل نشكلو مثلث، ونعاودو نركبو الحبة تاع اللولو الثانية ونسحبو الخيط، ونعاودو كذلك هكا. الشكل راه واضح هكا، ونعاودو نسحبو. مادامكم تخدموا وانتم تسحبوا في العمل تاعكم هكا بهذه الطريقة. كل مرة ديروا حبة تاع لولو في البداية وحبة تاع لولو في النهاية، ونكملوا هكذا بهذا الشكل. نشكلو هكا المثلث، نديرو في البداية تاع المثلث في النهاية، نركبوا الحبة تاع اللولو في البداية وفي النهاية. واني درت لكم الطريقة تاع العمل يعني عدة مرات، كررتها لكم باش تشوفوا الطريقة واضحة هكا. والحبة اللي تدور لكم ولا عاودوا سقموها وسحبوا الخيط. طريقة يعني سهلة وبسيطة، والألوان يعني نتوما تخيروا الألوان، تحبوا ديروا في الأزرق ولا في الوردي ولا أي لون تاع حاشية تفضلوه. المهم الحاشية هذه العريضة تاع 3 سنتيمتر، ولا اللي يبغى يدير تاع 4 يدير، يخرج الشكل هذا هو. راح نخدم ونقيس ال serre-tête. ال serre-tête تكونوا مغلفينها بالحاشية الرقيقة هذيك. ناخذ منا ومنا من الطرفين عند الأذن، ناخذ 4 سنتيمتر من كل جهة باش يجونا متقادين، ونعلموهم باش كي نكملوا العمل تاعنا نعرفوا وين نحبسوا ونقطعوا. ومن بعد ها هي طريقة العمل سهلة وبسيطة. ها هي كل مرة راني نعطيكم لكم الطريقة. ولا عندك كاش سؤال ولا على كاش عمل، كل خطره يجيني سؤال ان شاء الله كاش نهار نجمع كاع الاسئله تاعكم ونرد لكم على التعاليق تاعكم اللي يجوني. ومن بعد نديرو هنايا بعد ما علمنا 4 سنتيمتر من كل جهه، بعد ما كملت انا القطعه. وما تنسوش تحرقوا الاطراف في البدايه وفي النهايه. ومن بعد تجو هنايا تجيبوا ال bistouri، كذلك نحتاجوه ضروري يعني. استغفر الله. نركبوها هكا، يعني تفتحوا هذيك الطرف تاع الحاشية وتركبوها يعني في الأعلى، وتغلقوها في الجهة الثانية، وتبقاو ديروا في ال bistouri حتى تكملوا العمل تاعكم. نقلعوا هاد les épingles. طبعا هذا مشروع مربح ان شاء الله، يكون هذا مشروعي في هذا الصيف ان شاء الله. ادعوا لي بالتوفيق، لانهم راهم بزاف لهم يطلبوا مني ال serre-tête، يعني خدمت وحدي اني درتهم لكم في عدة فيديوهات، شافوهم وعجبوهم. انا صراحة مانيش نخدم quantité كبيرة، كل ما نخدم نوعين ولا 3 يعني كي يجوا عندي ويشوفوهم يعجبوهم. ان شاء الله المرة المقبلة كي نشري مشتريات نعت لكم. يعني هو المشروع اللي يمشي لك على يدك يا الاخت، كل خطره تسقسيني وحده، المشروع اللي يمشي لك على يدك ويطلبوه منك الناس، ماشي شرط تخدمي quantité وتخليها تقعد، خصك تخدمي كيما نقولوا وتنعتي للناس كي يجوا عندك هكا في عيد ولا تروحي لبلاصه ولا ادي معاك نعتيلهم ولا لبسيها قدامهم، كي تعجب الى عجبتهم وبغاوك تخدمي لهم يعني في هذاك اللون ولا في لون اخر، ولا انتي خدمي على حسب الطلب، تخدميش quantité تخليها تقعد. ولا كان ماشي لك البيع يعني تقدري تخدمي بال quantité. انا نخدم حسب الطلب. هذه هي، نبدو نلصقو فيها. في الاخير كذلك ثبتوها كما ثبتها في الاول. هكا تثبتوها حتى الاخير، وتثبتوا هذيك القطعة جيدا، وتشوفوها ان شاء الله في شكلها النهائي. ثبتوها حتى تلحقوا لهذيك ورانا دايرين القياس تاع 4 سنتيمتر، يعني وتثبتوها في الخلف. انا ماشي غير هذا التثبيت اللي نثبته قدامكم، يعني كي نحطها قدامي نعاود نشوف الاماكن اللي ما كنتش درت لهم الغراء ولا الكولا، نعاود ندير فيهم اللي ماشي مزيرتها، وتنقوهم هذوك الخيوط. هذا هو. ان شاء الله تعجبكم وتنال رضاكم. هذا هي النتيجة في الاخير، ان شاء الله تعجبكم تنال رضاكم، والى اللقاء الى فيديو اخر. مع السلامة، متنسونيش باللايك. الى اللقاء.